نشوفوا، قالت لك النتيجة روعه. هادوك الشقاق تاع الرجل، حطي dentifrice يا الحبيبة. هذيك قولوا لي وشنو يا اختي؟ جيب لي ربي بيكربونات الصودا والزيت الزيتون ولا سكر. اختي بانت لي سكر، والله ما على بالي، باش ما نكذبش على خياتي، نتوما قولوا لي. قالت لك تغلق، نعرف. OK، عندنا واش راح تصنع هذه الاخت؟ حكمت الوراق sopalin papier الاخر، ايه، من زينتها فتحتها. الله الله، ما نعرف واش راح دير. ايه، اوه، ورده شابه، اوه، مزينتها ودارت لها المكياج. اوه، كي خرجت شابه يا اختي، ديرها في عيدان الريحة. صح، زيدي، واش راح تصنعي اختي؟ الله الله، هذو الخاطبين كي يروح يدير خطيبته يدفع فيها. شابه شابه، زينة هايلة روعه. OK، قالت لك فكرة عيد الميلاد يا درا واش راح تلصقي؟ البالونات باينة والديكور. Bravo bravo.